أما الآن فمع سعد المجرد ومايا دياب اللي التقوا بحفل واحد ضمن مهرجان أكشنها على حلبة ياس، المهرجان اللي تغير موعده قبل فترة لكنه أخيرا انطلق وبدأ الساعة 6 مساء وانتهى 1 الفجر. سيارات، سرعة وجنون، قابلهم على المسرح فرق هيب هوب، راب وآر إم بي. قبل ما توصل مايا دياب لتولع الأجواء، فطلت بشورت وجاكيت جلد مع شراشيب واعتمدت تسريحة الشعر نفسها اللي شفناها فيها كتير مؤخراً، بس هالمرة عملت تو ديزاينز محل واحد. بدأت غنائها بنيالي فيك لكنها طلبت من فرقتها ما يخلوها تغني رومانس، وأكيد ما نسيت تتفاعل مع الجمهور اللي كان موجود. وإلى جانب أغانيها قدمت مايا أكثر من ميدلي لأغاني قديمة. وبهالوقت كان وصل سعد المجرد على الكواليس، واكيد الفانز ما تركوه ولا ثانيه. I'm very excited. دائما يوم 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 سهره بكون عندي حفل عرس، عندي بحب performing. I love performing. I love المسرح. I love الناس. سعد مثل عادته قدم عرض راقص على المسرح مع فرقته، واكيد المعلم كانت الهيت. وإحنا سألناها عن أغنيته الجديدة اللي مفترض تنزل هالشهر بعد سنة على صدور المعلم. قلنا خليها بعد شهر رمضان. في there is a lot of reasons، بس إنه الكليب والأغنية كتير نتعب عليه، وفكرنا إنه مش راح يكون عنا enough وقت إذا طرحناها في ماي. One week after رمضان نطرح الأغنية. وبالرغم من إنه أغنيته الجديدة راح تتأخر بالصدور، ولكن سعد بدأ ياخد اللوك الخاص فيها. فمن فترة انتشر له صور بلوك روك اند رول، وهو بلقاء سابق حكى إنه الأغنية فيها شوية من هالمود. وبإطلالته بحفل أكشنها لفتنا شو كان لابس بإيده. عندي أشياء كتير في البيت، كل مرة بستعمل واحدة. You know it's a new touch. I like to change always. ولكن هالأكسسوري حسسنا وكأن إنه سعد حابب يضرب أحد. دان ها؟ لا بس مش قوية كتير يعني، ها جرب. وضحكة سعد اللي شفتوها صارت تريد مارك عن جمهوره. والله الوالد الله يذكره بخير كان دايما بيقول لي ما تنسى الابتسامة لما تكون على ستيج. ابتسامة مهمة جدا، بتفتح باب كبير للناس إنه يجوا عندك وتستقبلهم. فخليتني على هذا الحال مبتسم دائما لأنه بسمع نصائح الوالد. وفرحة سعد بهالحفل كانت كبيرة لوجود والده معه، وقدم له باقة ورد على المسرح. ولفتنا أيضا حضور الفاشينيستا فوز الفهد لوصلت المجرد. ما بنعرف إذا رح نسمع إشاعات جديدة بتلاحق سعد، خاصة بعد إشاعات علاقته مع الموديل الإيطالية ولنفاها لينا سابقا.